مشكلة واحدة بس ونغير اسمه من عدي الدباغ لعدي السفاح. بس قبل ما نشوف المشكلة ايه، تعال نشوف عدي بيعمل ايه في الملعب. عدي من اللعيبة الذكية قوي اللي بيستنى لما المدافع يبص على الكرة وينساه عشان يكون في ظهره، وهنا بتظهر خطورة الدباغ. نفس الكرة في نفس المباراة، الكرة اتلعبت، المدافع بص على الكرة ونسى الدباغ لقاه في ظهره. اي نعم الكرة ما بتوصلوش مظبوطة وما بتوصلوش كتير، بس دي حاجة واضحة فيه قوي، هو بيعرف امتى يتحرك. الكرة دي مثلا في ماتش مودرن، هو استنى لما اللاعب بدأ يسرح ويبص على الكرة وينساه وراح انفراد. الكور دي بتتكرر كتير مع الدباغ، حتى في كرة الهدف اللاعب لسه بيفكر وقف الكرة هو لقى الدباغ. حد هيقول لي طب امتى هيبقى سفاح؟ هقولك لما تعمل لايك وفولو، وثانيا لما الكرة زي دي تجيله يطير وش الجون. حتى لو مش هتيجي انا عايزك تسدد بكل شراسة، كل تسديداته بحسها ضعيفة او هو عايز يركن، ما فيهاش ركنة، خش طير وشه. كرة زي دي سهلة قوي، كل اللي انا شايفه ان هو ناقص الدباغ انه يسجل، لو سجل هتفتح معاه. ما تنساش تعمل لايك وفولو، واستناني في فيديو جديد.